بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في قناة جليلة اليوتيوب. إن شاء الله تكونوا لاباس. أنا الحمد لله. اليوم راح نعمل لكم تدبيرة خفيفة ظريفة على الفلان يترعد، لأنه جاتني تساؤلات في القناة الرئيسية اللي هي تدابير عنابية. أكيد جيتوا منها، وإذا ما جيتوش منها مرحبا بكم في قناة هذه وفي قناة تدابير عنابية. إذا جاتني أسئلة وعلاه الفلان تاعك يترعد. كي سقسيت لقيت صح انه كان ناس الفلون تاعهم يجيهم جامد ما يتحركش، يعني ما يجيش كيما الشكل هذا اللي نحبوه. اذا قررت اني نعمل لكم تدبيره سهله ماهره، والسر والتدبيره في حاجه خفيفه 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 الناس ما هيش متولهدها. بالنسبه للقوالب هادم ليمول هادم ليمول تاع تابروير، منتجات تابروير اللي جايني من قناه تدابير عنابي. اكيد يعرف ايش هي تابروير وش هي المنتجات البلاستيكيه الاوليه الغير معاد تدويرها صحيه عالميا، والإينوكس رقم 1 عالميا، يعني منتجات امريكيه. هادم خاصين بالتحليات والمملحات، يعني تعمل بهم مش تحبي يدخلوا الكونجيلاتور يدخلوا فريجيدير، تستعمليهم كعلب تخزين للحمل، يعني ما شاء الله. اذا الحكايه اليوم تاعنا مش مع القوالب هادم، لانه قادرين عادي يروحوا يشريو هادم كي يتباعوا تاع 6 ب25 وهما دي كونسي خلا. هادم خاصين بالحوايج هادم وما يتاثروش وما فيهمش مواد ممرضه، يعني تعمل لك مرض، بالعكس بالصحيين بالدرجه الاولى. اذا انا واش راح نعمل فلان فاني. هذه فلان فاني فريز شوكولا. لو برينسيپ هو لكن لاستيوس او التدبيره اللي تخليهم الكل يترعدوا منك ويخافوها ويفرفروا منك راح تشوفوها في طريقه الطهي. انا هنا شريت رابحه، هذه تاني مره ولا ثالث مره في حياتي نشري الماركه هذه. انا ديما نشري نواره، كي بعد شريو لي رابحه تاع ساشي وغضوا البصر على الحتشيه، يا هذا واش يصلح على المباشر. حطيتها في إترا ما. انتم تقدروا تشريو نواره دو باكي ولا باكي واحد في نص إترا وتخلطوها وتحطوا لها. انا ديما نحط، انا ولفت في نواره نحط السكر، نزيد مغرف ساعات ولا زوج مغارف حسب الطلب، لانه ساعات يجي مست. وانتم درجه الحلاوه نفس الشيء هنا عملتوا الرابحه مالغري، يعني ماشني مرفع به ياسر، قلت والله غير نعمل كيف باش يجي نفس الذوق ونفس المتغيرات، نقول تبتوها ونشوفوا. اذا المشكله اسكو في الفلان؟ لا، رابحه نواره اي نوع تاع فلان ما فان تعمليه. انا ما فان نعمل نواره ورابحه، بتاتخ انت تعملي فلان واحد اخر. الحليب راح يكون حليب تاع شكاير تاعنا حنا ولا تاع لي بوات ولا غالي ولا رخيص. انا دابيتود ديما نعمل تاع شكاير تاع لونالي تاع عافيه، يعني تاع شكاير تاع 2500 نورمالمون. هنا اللي جاوني من قناه تدابير عنابيه يعرفوا ان نص الفيديو هذا في الاساس كان في الفيديو الاساسي، وانا عملت لكم المونتاج الا على الوصفه تاع الفلان. اذا طريقه الطهي التدبيره اللي عرفتها انه كاين الناس كي يحطوا الفلان يبقاو يحرقوا وهي ما فيهاش لازمه، ما لهاش دعوه. الفلان تحركيه على الاول ولا مره هك ساعه كي تعودي معدي عليه، وبرك كيما عملت انا درك ساعه مره ما تبقايش واقفه عليه، ماهيش كريمه فهنشا اللي تلصق تخافي عليها. كاين واحد كي يبدا يغلي يخليوه يبدا يغلي ويبقاو يحركوا فيه ان يشيح الماء هذاك اللي يخليه فلافي، يعني يخليه يتحرك ويترعد. لا، انت جست تشوفي الفلان تاعك يعني كانه حليب قاليفيد، يعني غلا ويفور درجه الغليان يوفر، طفي عليه. هذا السر الوحيد للفلان اللي يترعد ويخليه فلافي ويخليه الناس تعجبه حتى في الطعمه، يعني لانه الفلان كي يعود ها شوفوا هنا فاضلي سي بون طفيت، ما خليته يغلي، ما حتى هنا راني مطفيه ما بالكمش في الكاميرا خلاص. ونخليه هنا انتم في ليمول قزاز اللي يتحمل حراره ولا اينوكس خلي يصبوه ديريكتومون. اما هنا هادم ليمول تاع تابروير دي كونسي انك تحطي على درجه حراره اكثر من 60 درجه، يعني ما يكونش يغلي، خليه شويه يهفت واحد 5 دقائق ميم با، ومن بعد صبيه. هذا مش لانه يتفاعل ويتصرى مشاكل، لا، باش تحافظي على شكل القالب فقط. ديما يكون محكم الغلق، يعني تحقيه في على شكل، على خرجه، على تخزين. يعني ديما نقول لهم في قناتي الاصليه اي منتج من تبرور يعود دائري الشكل راهو محكم الغلق، كي تعود حاجه محكمه الغلق راح تخزن لك الحاجه اللي تحطها فيها فتره اطول من المعتاد الدوبل ولا تريبل الفتره الاصليه. اذا انا خليتهم هنا صبيتهم ومن بعد كملت لي بقاو لي من ليمول تاع القزاز اللي كنت شاريتهم معكم في قناته الاولى قبل رمضان، وهذا واش بقى منهم نورمالمون كنت شاريه 6 ولا دوبل بتات تالمون نسيت، كل يوم واحد يتكسر، كانوا بالغيطاء تاعهم
كنت نعمل بهم فلان، نعمل بهم الياوخت ناتور. ان شاء الله الفيديو جاي نعمل لكم ياوخت ناتور بالعطور يعني. لهذا انا قلت لكم انه كي نستعمل ساعات البلاستيك الصحي الاولي يعني مصرح به غير معاد تدوير، ما كانش قبل، لانه كان واحد يقول يا ما كانش منها بلاستيك صحي. لا، هذا هو البلاستيك اللي يدخل في العمليات الجراحيه، يدخل في جسمك، يعيش معك في جسمك وما يتفاعلش مع اعضائك اللي داخل والتفاعلات اللي في الحراره تاع جسمك والانزيمات. يعني ما شاء الله، وخفيف في التخزين، ما يتحمل البلاكر تاعك ما يهز تقل، ما يتكسرش، يعني فيه عده استعمالات. والله يبارك لكم تشوفوا النتيجه تاعو ما شاء الله في الملح والحلو. تقدر تعمليه لماسيدوان، تعملي به قوالب للخضر، للفخوي، اي حاجه تقدر تعملي بها، وميم طون تقدر تخزني فيه حتى في الكونجيلاتور. يعني ما شاء الله. المهم الاساس تاع الفيديو اليوم انك التدبيره تاعك انه الفلون تاعك ما ولا يترعد كيما تشوفوا. يعني ها نعطيكم المعرفه نعملوا الفلون. نشري اي ماركه دابيتود نواره ولا رابحه، انا المعتاد اللي نعرفوه حنا. الحليب نعمل حليب شكاير، ديما نفس الحوايج عاودتها لكم. لاستوس انك ديما كي يفيض جوست يفيض طفي، ما تخليش يغلي وبقاي انت تحركي ان ينشف الماء اللي فيه ويجمد اكثر من اللازم. اذا عجبك الفيديو، عجبتك التدبيره، اشتركي في القناه جليله اليوتيوب، فعلي الجرس باش يصلك كل جديد، دعمينا بالجيم والبارتاج. هذم تفاصيل صغيره راح تغير لك حياتك اكيد، لانه الحوايج هذوم اللي ما نتولهمش هما اللي يبينوا الفرق بين حاجه تعجبك حتى من المطاعم اللي فاست فود، من الحوايج اللي يطيبوا تحليات تقولي ولا تاعي ما تجيش كما تاعهم. اذا نتمنى انكم تكوني مشتركه في القناه هذه وتجينا ضيفتنا للقناه الكبيره اللي هي قناه تدابير عنبيه، قناه استوس بونواز. في امان الله وحفظه. دمتم سالمين، ويعطيكم ربي صحه العقل والبدن ليكم وليا ان شاء الله.